السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليهود كانت تحب يوم السبت، والنصارى تحب يوم الأحد، وهدانا الله ليوم الجمعة لما أضلهم عنه، الحمد لله. لأن جميع الأمم تبع لأمة محمد عليه الصلاة والسلام. نعم حنا الآخرون، يعني آخر أمة من حيث الزمن والتاريخ، لكن حنا الأولون في كل شيء وحتى يوم القيامة. آخر النهار في يوم الجمعة قال بعض أهل العلم بعد صلاة الجمعة تقريبا إلى غروب الشمس، في هذا الوقت خلق الله آدم. تخيلوا هذه اللحظة. ترى يوم الجمعة له من اسمه نصيب، يعني اجمع شتات قلبك، شتات روحك، شتات نفسك، اجمعها طبعا في كل لحظة، لكن في يوم الجمعة اجعلها لله مجتمعة له. يوم الجمعة هو يوم تكريمك أنت وتكريمي أنا كإنسان، ولقد كرمنا بني آدم. الله جعل الملائكة تسجد لآدم في يوم الجمعة بعد أن خلقها، نعمة والحمد لله. اسم يوم الجمعة يا جماعة يجب أن يكون له نصيب في حياتنا. اجتماعنا يوم الجمعة بهالأعداد الكبيرة في الحرمين وفي المساجد، يجب أن تجتمع الأمة كالاجتماع. الأمة لو تجتمع يا رجل في بيتك مع عيالك، مع أسرتك، مع أقاربك، مع أرحامك، مع جيرانك، مع أحبابك، سيتغير الموضوع وتصبح أمة لها قوتها. يوم الجمعة أفضل الأيام، سيد الأيام. في حديث أبي لبابة، في الحديث اللي حسنه الألباني، أن يوم الجمعة أفضل من يوم الفطر يوم الأضحى، من أعظم أيام الله. ليش هو أعظمها وأفضلها وسيدها؟ لأنه اليوم اللي ستقوم فيه الساعة، ستقوم فيه يوم القيامة، شئنا أم أبينا، لكن الله أعلم متى يكون يوم الجمعة هذا. الحين كلنا نؤمن ونعرف أن كلنا مذنبون، عندنا ذنوب. من يوم الجمعة اللي راحت إلى الجمعة هذه كم ذنب أذنبت؟ الجمعة إلى الجمعة كفار لما بينهما. هذه بشارة اللي صلوا اليوم الفجر الصبح مع الجماعة، أو المرأة صلت في بيتها في نفس وقتها صلاة الصبح، فهي أفضل صلاة يصليها العبد في جماعة صبح الجمعة. تعرفون الملائكة ما من ملك مقرب ولا جبل ولا أرض ولا سماء ولا بحر ولا غير ذلك إلا يشفق من يوم القيامة، لأنها تقوم فيه الساعة. لذلك الله جعل فيه ساعة من وافقها يدعو الله بصدق من غير ما يسأل الله حراما استجاب الله دعوته، فادعوا الله. عظيم يوم الجمعة، حتى من مات يوم الجمعة أو ليلة الجمعة وقاه الله سبحانه وتعالى فتنة القبر. فيوم الجمعة يوم عظيم في حياتك ومماتك وحين. فأنا أسأل الله في هذه الساعة العظيمة في يوم الجمعة أن الله يبارك فيكم ويعطيكم ويدهشكم ويرضى عنكم، يقضي ديونكم، يشفي مرضاكم، ويحقق كل ما تتمنون يا رب.